أسرع وأقوى طريقة لحرق دهون البطن والخواصر ودهون الجسم المتراكمة. تمام. وصفة اسمها ورق الغار مع القرفة. نزلت الوصفة قبل مرة وحعيد ونزلها مرة ثانية بطريقة مختلفة. للتوضيح، 10 ورقات غار مع لتر مي مغلي، يعني بنغلي لتر مي بنضيف عليه 10 ورقات غار أقل شيء، ممكن 12 ما في مشكلة. بعد ما يغلي المي، بعد ما تغلي ورق الغار 5 دقائق، بنضيف عليهم عودين قرفة، اثنين اثنين، بنكسرهم وبنحطهم، يعني هدول الطوال بنكسرهم وبنحطهم بالمي، بنتركهم كمان 5 دقائق على نار هادي، وبنطفي النار وبنحط الطنجرة وبنغطيها لثاني يوم. بنصفيها يعني على بعد ما تبرد بنصفيها بقنينة قزاز او وعاء قزاز يا خي، بنحطها بالبراد، وكل يوم الصبح بنسخن مقدار كوب، بنسخنه مقدار كوب وبنشربه على معده فارغة قبل الاكل بربع ساعة، تمام، لمدة 3 اسابيع متتالية. بنوقف تناول السكر والحلويات المصنعة والمخبوزات. بس يعطيكم العافية، حتخسروا الدهون نهائيا.